شكرا جزيلا سيادة الرئيس. سيادة الرئيس، العراق يمر بمرحلة صعيبة جدا، وهي الحفاظ على المكتسبات الأمنية أولا، والحفاظ على الوضع الاقتصادي العراقي. نحتاج اليوم إلى وقفة جادة، ولسيد رئيس الوزراء يتحمل المسؤولية الكاملة بتسمية الوزراء الأمنيين. ما معقول اليوم هذه الحرائق الكبيرة لأرض الأراضي والمزارع، واليوم مجرد تكهنات. البعض يتكلم انه عصابات داعش، والبعض يتكلم انه خارج عن القانون. لحد الان لم يتم القاء القبض على شخصيه واحده قامت بحرق هذه الالاف الدوانا في العراق. اليوم سياده الرئيس، على السيد رئيس الوزراء ما تكلم به من عدم اكتراث للحروق الكبيرة أو الحرق الكبير الذي وقع في العراق وعدم اكتراثه وكأنه حالة طبيعية، هذا مرفوض رفض قاطع. عليه أن يتحمل المسؤولية في الأمن والأمان وأمن اقتصاد العراق. علينا أيضا العمل على تعويض المزارعين، العمل على محاسبة المقصرين من الأجهزة الأمنية المسؤولة على أمن هذه المناطق. هذه الظاهرة مال الحرق لم تتكرر أو لم توجد في السنوات الماضية منذ قرون، اليوم موجودة بشكل واضح وعلني، لكن لا يوجد هناك حسيب ورقيب. على السيد رئيس الوزراء أن يخطي خطوات في حسم الملف الأمني وإعطاه إلى ناس مهنيين كفؤين في إدارة هذا الملف لحفاظ أرواح المواطنين واقتصاد وخبزة عيش المواطن. شكرا جزيلا سيد الرئيس. شكرا.